عندي قناعة راسخة لانه هناك ايادي خفيه، وحنا على بالنا، on peut pas prouver ça، mais comme حنا من ال domaine على بالنا شكون يمانيبيلي شكون، وشكون المستفيد مع شكون، وشكون اللي ياثر في شكون. هذه كلنا على بالنا بها. ولذلك اليوم دايرين اليوم حمله، c'est les mêmes personnes اللي كانوا يكريتيكو في النزهاء، اللي يسبوا في الشرفاء واللي يسبوا في الاكفاء. اليوم انا ماشي les réseaux ولا المرتزقة اللي يتحكموا لي في l'arbitrage. هذه الحقيقه، وما كانش غير le cas هذا اللي صرا، اللي نتكلم عليه، اللي الناس مستفادة ودا حاب دير حمله بمستوى منحط، لانه ما هذاك هو المستوى منحط، يقعد واحد illettré trilingue، جملة مركبة ما يديرهاش. malheureusement الناس حابه تدخل في سياق تاع الابتزاز، هاربين من البلاد بالسب والشتم والكلام البذيء اللي ما تقدرش انت اليوم تتابعوا على جالهم، وباش يديروا عملية الابتزاز les intègres et les compétents. وبالتالي اليوم الناس حابة دير جمهوريات مستقلة بها في التحكيم، كل واحد حاكم جهه. ومانيش نهضر على غربال. هذا الواقع. قلت علاش الهبة هذه؟ نقول لك علاش، لانه اليوم الهبة هذه تعطيك تولي تشك. لماذا تولي تشك؟ علاش غربال وماشي واحد اخر؟ علاش نتضامن مع غربال ما نتضامنش مع واحد اخر؟ علاش غربال لازم يغلط وواحد اخر ما لازمش يغلطوا؟ علاش اليوم الانتقادات توجه للاتحاديه وما نوجهوهاش لشخص واحد اخر؟ علاش les mêmes personnes اللي حابين يمبوزيو روحهم على ال football، على وين كاين la désignation اللي فيها على بالنا كلش فيها، علاش اليوم ناضت وما ناضتش مع اشخاص واحد اخرين؟ علاش ان بن يحيى مثلا محقور؟ مثلا بن يحيى، je cite comme exemple، les mêmes personnes طاحوا على بن يحيى لانه بن يحيى ما يدخلش في le clan تاع اللي نعرفوه كامل، اللي مشوهم من وراء البحار. علاش les deux poids deux mesures؟ اليوم انا sincèrement من تضامن مع غربال، انا نقول لك ما ساعدش غربال وما خدموش، لانه الناس نروح deux poids deux mesures، نروح dans le comparatif، لانه الناس خلاوهم رماهم والناس وقفوا معاهم. اي شد روحك مليح. سنتكلم على فيلسوف الإعلام الجزائري المناصر رقم 2 لمولودية الجزائر. مول الجزائر النادي نحترموه، ولكن لازم هو تاني يحترم النادي الجزائري ويحترم قانون اللعبة في الجزائر، بأن لا شيء فوق الجزائر. اليوم بعد مخترع الكرة حنتكلموا الإنسان الثاني اللي أجج الوضع في قضية الحكم الدولي مصطفى غربال، اللي حابين غربال يشوهونه بأي طريقة. حاجة ما تعجبوش، ولكن في قضية غربال هو كان من الناس اللي طالبوا بعقوبة غربال وشوه غربال وشكك في نزاهته. هذا الإنسان اللي الله غالب ça y est dépasse الامور الخطوط الحمراء. دار كان يقول لك كان يقول خويا الامين العام تاع الاتحاديه، وعنده مدرب اخر ما راح ما في كل الاندية فشل فيها. عنده مدرب صاحبه كل الاندية فشل فيها. الناس تعرفها، اللي يعرفوا كره القدم يعرفوا بلي عنده مدرب فاشل، نجح واحد الايام في سعيدة من كانت في Nationale 1، نجح معاهم شويه، ولكن دروك وين يروح راه ça fait pas longtemps كان في بوفاريك، حاجة كيما هاك. حنا درناه عن قناعة والحمد لله، خرجنا وهضرنا وشفنا هذيك الهبه، الحمد لله نحن كنا سبب 1%. هبه صرات مساندة مع مصطفى غربال، وهذه ما عجبتكمش وما عجبتك انت شخصيا، باللي هذه الهبة اللي مع غربال ما امنتوهاش حتى الدولة والحمد لله نشكروا هذه الدولة اللي مدت تعليمات للقنوات باللي l'affaire تاع غربال حبسوها، classée، هي classée. زيد هضر انت على غربال السيمانة الجايه، زيد هضر، زيد هضر السيمانة الجاية في بلاطو تاع غربال، اهضر انت راجل، هضرش عليه، c'est bon. دولة قالت لهم c'est bon، غربال خط احمر. تبدو لك من قضيتك مع عمارة، كيفاه وليت انت مليح، كنت تنتقد عمارة، من بعد وليت توموندي عمارة بلي كفاءة وغول في الكواليس. علاه قلنا علاقتك ولات مليحة مع عمارة؟ نقول لهم علاه تبغي نقول prochaine fois نقولها، اقسم بالله نقولها، جبت لك من l'affaire تاع prise en charge تاع l'étranger ونجي هابط لك على قضيتك مع عمارة الفاف المعين، نجبدها لك normal، ونجبد لك كيف راكم مقيدين هذاك ال bijouterie، وكي راكم تافيروا معاه، وكي جبتوا رحيم. جبتوه لل CRB، كي راكم ديروا les recrutements في ال CRB نجبد كلش، ماشي مشكل. نجبد les histoires تاعكم مع منتدى منصور تاع الثوره، نجبد كلش. كيفاه نتايا نعقل باش الناس اللي من الناس حتى ما كانتش متحلب، قلت لك متحلبه نهار الضربة تاع زفزاف مين كان باغي يترشح مع بالماضي، انت كنت contre عليه باش يترشح، ولكن من اتصل بك زفزاف وقال لك ندير لك الامين العام هذا اللي راه حاليا نديره معايا، انت خرجت وقلت بلي ال clan de صادي، ال clan de روراوا، وتهدر ومنا وهادو يديروا انقسامات، وزفزاف كفاءة عالية ونضرب على l'intérêt تاع l'MCA. C'est bon، ça y est، غربال بغيتو نتوما تتزوجوا بغربال ولا تحكموا فيه، وغربال كان انسان نزيه، وغربال نزيه عليا وعليك من الاخر، وغربال راجل عليك 1000%. انت ça y est، انت تفضحت، تحوس ترد الشعبية تاعك من جهة l'MCA. صحيح خويا، مستوى. شوف نقول لك حاجه، تتكلم قناعة manipuler، تتكلم واحد الامور تاع ينده جبي. انا العبد الضعيف، انا خدمت الصحافة قبلك. ها شوف شوف، هاد بعد نجيبوا les articles، نطلبوا حبيبنا كريم ماضي تاع الشباك، يعني عنده l'archive، يجيب لنا كاع الحوارات تاعي ملي كنت نخدم في الشباك في 95 و 96 و 97. كنت نخدم في الشباك، كنت في الشباك. سقسو سعيد سلحاني اللي كان هو مول الشباك à l'époque، ويقول لكم هو اللي تريكي واش دار. حقروا l'article تاع حتى صفوت من عطاني انا خبر حصري باللي غادي يسني في Guingamp. ها راح في تصفوت، سقسوه، ها سقسوا les anciens joueurs تاع مولوديه تاع التسعينات. كنت نكوفري les matchs ونخدم، قديم خو قديم بصح ساكت. ها راه قدامكم. انا ما عندي مستوى دراسي عيان، بصح انا عندي التفكير، عندي l'intelligence، عندي كل حاجه. انا عندي الادلة بيك بصحابك، صحيح صحابك عارفهم شكون هما، بيك بصحابك. عندي كاع الادله، كاع عندي كاع الادله، واش خلطتوا ال CRB، c'est bon، مع ال bijouterie، مع عمارة الفاف وكل شيء وكذا وكذا. ولكن نتايا بيك غربال باللي باذن الله ما غاديش تعاقب هذه، ما باغيش باغي تحملوها. الحمد لله، نشكر الدولة اللي وقفت مع الشعب الجزائري في قضية غربال. على بالي بالمعلومه بلي الدولة تاعنا سمعت الراي وشافوا كاع، ماشي انا هضرت، كاع الناس هضرت على خاصتها غير فيه هواري. علاه؟ parce que غاتكم الحال، واري راجل عليكم ونزيه عليكم من الاخر. ما خفي اعظم يا فيلسوف الاعلام يا مناصر الجزائر، ما خفي اعظم. هم جبدوا لك السلمه تاع بالماضي في الراس، انا ما جبدليش حاجة سلمتها في الراس، انت سلمت في الراس تاع بالماضي، انا ما نسلم على راس تاع واحد. ولكن نتايا انا اللي ما يعجبنيش ننتقده، انت علاش الامين العام تاع الاتحادية راك دير كيما هاك؟ قلت نقتل على جالو، وقلتها في الباطو، قلت لهم خويا وحبيبي وكذا وكذا. نقسم لك بالله غدوه الامين العام هذا يحبسوا صادي من الاتحاديه، ترد صادي ابخس انسان في العالم، دور عليه في البلاص. لهذا نقول الامين العام تبعت هذا وراكم تخلطوا انت وياه، فالقادم سيكون خطير وخطير جدا.